كده بقى عندنا كيس جل، وهو كيس جاهز للاستخدام. وده الكيس بعد خروجه من الفريزر زي ما احنا شايفين، بارد ولكن غير متجمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن ازاي نعمل جل التبريد في المنزل وفوائده وطريقة استخدامه. جل التبريد له استخدامات كتير مفيدة لينا في حالات مختلفة، فمنها مثلا تستخدم ضمادات الجل بالنسبة لإصابات العظام في الردود والكسور وإصابات الملاعب، التواء الأربطة والتواء المفاصل، وخاصة في أول 48 ساعة. فهي تعمل على تقليل التورم في المنطقة المصابة وتقليل الدورة الدموية فيها، وبتقفل الشرايين وتمنع حدوث النزيف. طبعا طريقة استخدامها في الحالة دي بيتم وضع ضمادة الجل في الفريزر حتى تبرد تماما بعد حوالي 4 ساعات. بعد كده نضعها على الجزء المصاب لمدة تتراوح من 20 ل 30 دقيقة، مش أكتر من كده. بعد كده نترك الجزء المصاب حتى يسخن لمدة نص ساعة، ونعيد الطريقة مرة أخرى لمدة ساعتين، وتكرر مرتين أو 3 أو 4 مرات في اليوم لمدة 48 ساعة. بعد ال 48 ساعة بنستخدم كمادات دافئة لإعادة الدورة الدموية وتحسينها في المنطقة المصابة ومقاومة الالتهاب. تستخدم كمادات الجل كخافض للحرارة عند حدوث ارتفاع في درجة حرارة الجسم أكثر من 38 درجة مئوية نتيجة المرض، وأيضا بعد أخذ التطعيم كعرض من أعراضه. ولكن في الحالة دي توضع الكمادة في كابينة الثلاجة أو في الباب السفلي في الصيف، ولا توضع في الفريزر. أما في الشتاء فقد لا نحتاج لوضعها بالثلاجة، وتوضع حول الرقبة وتحت الإبط وبين الفخذين، حيث أن هذه المناطق بتحتوي على أوردة الدم الكبرى، وبالتالي ما فيش داعي لوضعها على الجبهة أو على البطن وأيضا على الظهر زي بعض الناس ما بيعملوا، لأنها لن تكون مؤثرة كما يتوقع البعض، لأن هدفنا هو تبريد الدم وليس الجلد بالنسبة للمريض. تستخدم أيضا أكياس الجل داخل حافظة الأنسولين بعد وضعها بفريزر الثلاجة، وبعد كده بنضعها بالآيس تانك أسفل وأعلى الأنسولين لو الكمية كبيرة عند نقله أو عند السفر، أو بداخل حافظة الأنسولين الصغيرة لو هنخرج ليوم واحد. وهنا يراعى أن يكون حجم الكيس مناسب لحجم الحافظة. ودلوقتي هنتعلم إزاي نعمل جل التبريد في المنزل. بس قبل ده كله ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلك كل جديد. يلا بينا. Ladies and gentlemen, are you ready? طبعا بالنسبة للمقادير احنا هدفنا ان احنا نعمل جل يوضع في الفريزر ولا يصل لدرجة التجمد. هنجيب في الاول كحول. الكحول طبعا هيكون انا اللي موجود عندي اللي هو نسبته 70%. هنجيب جل اللي هو جل السونار، ده بيتباع عند المستلزمات الطبية، اسمه جل سونار. بتبقى العبوة فيها حوالي 5 لتر. دي سعرها في حدود 30 جنيه. هيكون عندنا لون طعام، ويفضل اللون الأزرق لأن هو اللون المتعارف عليه بالنسبة لجل التبريد. وهيكون معنا كوباية عشان نعاير بيها، وهيكون معنا أكياس لحفظ الطعام، بيكون فيها من فوق زي سوستة أو قفل علشان نقدر بعد ما نحط الجل نقفلها، تكون بالشكل ده. هيكون معانا كيسين، الكيس هنحط فيه الجل، وكيس تاني هنحطه إضافي
علشان خاطر نضمن ان ما يبقاش فيه تسريب. وهيكون معانا برطمان علشان نقلب فيه الجل مع الكحول. هناخد البرطمان، هنحط الجل في الكوباية، كده حطينا 3 أكواب من الجل. هنحط 3 أكواب من الكحول. طبعا الكحول هو اللي بيمنع الجل من انه يتجمد في الفريزر، يعني ما يتحولش لتلج. طبعا اهم حاجة التقليب الجيد علشان تختلط المحتويات الجل بالكحول جيدا. هنحط اللون، لون كمية من لون الطعام علشان تديه اللون الأزرق، علشان طبعا اللي يشوف الكيس يعرف ان هو محتوى جل تبريد. كمية بسيطة جدا. كل ما نقلب كل ما الكحول بيختلط اكتر بالجل. طبعا كمية الكحول بنسبة 1:1 مش هتخليه ان شاء الله ان هو يتجمد. لكن لو كل ما قللنا الكحول كل ما هيزيد درجة برودة كيس الجل في الفريزر. لان لو حطينا الجل لوحده من غير كحول هيبقى تلج، يعني هيتحول لكيس تلج. طبعا كده احنا بقى عندنا زي ما احنا شايفين جل وكحول ولون طعام بنسبة الكحول والجل نسبته 1:1، وكمية اللون بتكون بسيطة جدا، يعني 2 أو 3 بالكتير. بتدينا الجل الأزرق زي ما احنا شايفين. هنجيب بعد كده الكيس، وهنحط الجل كده زي ما احنا شايفين. طبعا نص الكيس
كده مليان، ودي كمية مناسبة علشان خاطر ما يبقاش الكيس مليان على الاخر. بعد كده هنعمل ايه؟ هنمسك الكيس زي ما احنا شايفين كده، هنحاول ايه نفرغه من الهواء. كده الكيس بتاعنا بقى جاهز للاستخدام. طبعا هنجيب كيس اخر وهندخل كيس الجل داخل الكيس الاضافي عشان نضمن ان ما يبقاش فيه تسرب من الجل، وبتديله دعم اكتر. كده بقى عندنا كيس جل وهو كيس جاهز للاستخدام. وده الكيس بعد خروجه من الفريزر زي ما احنا شايفين، بارد ولكن غير متجمد. طريقة حفظ الأنسولين في الآيس تانك بقى معانا كيسين من الجل. ادي كيس، وبعد كده بنحط الأنسولين وبنجيب كيس آخر اهو، وكده بنكون حفظنا الأنسولين في الآيس تانك. لو احنا مثلا في خروجه او سريعه كده ورايحين مشوار او رايحين نزور ضيوف، بناخد اللي هو العبوه دي، واحنا اتكلمنا عنها في فيديو قبل كده، شوفوا في القناه وهتلاقوا الفيديو بيتكلم عن العبوه دي. ادي الاقلام بتاع الانسولين اهو. بنجيب كيس جل، بس طبعا في الحاله دي هو اصغر، وبنحط الأقلام بالطريقة دي كده، وبنلف الكيس الجل حواليها بالشكل ده، وبنحط الكيس الجل والأقلام داخل العبوة. العبوة طبعا كيس الجل كمان بالإضافة لأن هو بيحفظ الأنسولين، برضو بيحفظ الخراطيش او العبوات الزجاجيه بتاعه الانسولين ان هي من الكسر، لانه بيكون طبعا حنين عليها. كده حطينا الاقلام زي ما احنا شايفين داخل كيس الجل، وبنقفلها بالطريقه دي. طبعا بنقدر نتعرف على درجه الحراره. ودلوقتي بعد ما عرفنا ازاي نعمل جل التبريد في المنزل وفوائده وطريقه استخدامه، مع ذلك لسه ما عملتش لايك وشير وكمان ما اشتركتش في القناة، فأكيد محتاج تراجع نفسك، لأننا هنقدم في فيديو مستقل بعد كده طريقة عمل الهاند سانيتايزر أو الجل الكحولي، والذي يحتوي على الكحول وهو المبيد القوي للجراثيم والفيروسات، حيث أنه يقوم بتفتيت الغلاف الواقي الذي تقوم الفيروسات والبكتيريا بصنعه. ويستخدم الكحول في تطهير الأسطح، كما أنه يدخل في تركيب المعقمات اليدين للقضاء على البكتيريا والفيروسات. ودلوقتي وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش لو في أي حاجة مش واضحة اكتبوا لي في التعليقات، وإن شاء الله هحاول قدر الإمكان أتواصل معاكم. ولو في حاجة مش واضحة
هوضحها أكتر. قناة اتعلم مع وائل مهران. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.